إلهي إشوك وهيا ما لنت أي تارو نقطه خاتمه ونكسن بالمود ليه حداد أنت العافمات كقبطه إلهي الدين تي سحير ويدو وحلقوا يابا أديقنا ما لنت أبدي ما نيس إن توحيد كما لقوا كريواي ووحي آتشي عليك إمي سايقون نفبحي أنت توحيد كالله قبطي هيسيا هيس اللي مركو عافمات قبو أنت هيس لقي سنجر إمي سايقو عافمات قبا حاراني بلايا كده حجري ومركو نفبحي وحي وكدع كشقين جري نفتك قبح التوحيد كالله قبط سينواي مركا هداينو ربنا إن توحيد كعرب كينا اللي قبط سيو كل وادي مننا شكي ملها وصفي عنو دي منو انت اي نولنا هاي ديني اخلاق وناكسن وإلا ينكهلا مؤمنين مير قبطة اي نقلنا الله كدن بيا حشونيا إلهي كحرا أخلاق وناكسن دين ترون اي كتاي مركاسا إلهي فكو قرقاريا سبحانه وتعالى